اي جوينه الى وينه، جوينه الى وينه. الى وينه، الى وينه، الى وينه، الى. Just you and I. Just you and I. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الآن حسين من قناة حسين. هاي هاي مستر حسين. حسين، طبعا استوني جاي اسوي مشروع ببالي، وهو ان اسوي منزلا في كوخا جليديا. نعم، انه منزل جميل. طبعا سويت له طريق عبر النذر. اول شي يعني حرامات، لازم اروح بالعالم العادي حتى اطلع هذا الاحداثيات المطلوبة، مثلا احداثيات 5 ملايين شوية واحداثيات 785. هذين تقسمهن على 8 وتروح للنذر اللي طلعت المقسوم عليه في ضارب القاسم عليه عبد القاسم وجسار، يطلعون لنا محمود عبد القاسم. منين هالصوت مال ghast؟ اكو ghast قريب، اكو ghast قريب بالموضوع. خلينا نكمل تصوير ارجوك لو سمحت. دعنا، شلون ادب سز، اقول له لو سمحت خلينا نكمل تصويرنا، بيقوم يعيط اكثر. المهم، الارقام اللي احداثيات بالعالم العادي تقسمها على 8، هذا اللي يطلع لك المقسوم، تروح تجيبه بالعالم النذر. فاني قسمت، طلع لي 84 وناقص 500، يعني سالب 500، 435. فسنحطه وياكم. قلت ما اسويها خلف الكواليس افضل، لانه هنا أنا وحدي. طبعا مشيت مسافة كبيرة حيل، لا لا قليل. دعنا ناكل، جيب القداحة، نشغله بالقداحة وطرا طرا طرا. هي بوابة شنو؟ عرسين؟ زوجنا شنو؟ بيت؟ اشترينا سيارة؟ هي بوابة. يلا سنطب. رجعنا العالم الجديد. كون هسه يطلع الرقم غلط. لا يا زمن، يا زمن ارحم. شو هو الدب اللي سوي له waypoint هنا؟ دب دب. صوت ماما، ارجوك صوت، ارجوك بعدين تعطيني. جيب له واكل جقاير. يلا. okay، هسه جينا هنا بمنطقة جليدية، مع العلم انه اني هذا. خلينا نسوي الرادار، waypoint، بات بات بات. اول ماوس انفصل، هذا الماوس راح يسوي بيه انفلاق بالمعدة. cow cat bat off. شنو السالفة؟ ليش من صورته نفس باص stop، كل ما يصور يصير النت عنده ثقيل. خراب ماوس. الو، خرجنا طاقة تغطية، نصلحها ونجيكم. المهم، شو صوت الدب هنا؟ وين هذا؟ الو دب، هاي هذا الدب. طبعا هسه انا جبت ال ender chest وياي حتى ينطيني. لا يا زمن، نسيت اجيب ال anvil. Okay، طبعا هذا الدب راح اروضه ورحت اسوي لي بيت كوخ هنا جميل متشكمم حلو. يعني هو هذا المشروع مال الحلقة الجميلة الرائعة. شنو جفن هنا؟ راح اسوي بيت. الله، شنو هنا؟ Okay، المهم نروح لبيتنا جميل. طبعا مشيت مسافة كبيرة عن حيل. طبعا مشيت مسافة كبيرة حيل حتى بس على مود الاقي، انا كنت ناوي الاقي صحراء، يعني الاقي بها المعبد وهاي السوالف، بس حرامات ما لقيت المعبد الصحراء، لقيت هذا هنا. طبعا هاي صحيح، خلينا نذكر لكم هنا، خلينا نسوي اجتماع. قام الزاوية في مربع طول عرض طبعا اشكركم هوني، اشكركم على الدعم، جزاكم الله الف خير. كيف التمسلت هذا؟ شنو التمسلت؟ طبعا اشكركم حيل حيل حيل، اشكركم حيل حيل، جزاكم الله الف خير. دعم جدا جدا حلو بالقناة. هذا الفيديو مال باص، فضيحة باص ستوب، الناس اخذته، يعني خلينا نقول هسه 65% من الناس اخذوه بمنحى سلبي، مع العلم انه انا ناشر الفيديو بمنحى ايجابي وموجب سالب قائم بالزاوية cosine pi تربيع. لا لا والله صراحة يعني انا نشرت الفيديو حتى اضحك الناس. بعضهم خلصوا الفيديو للاخير، يعني مو بالبداية كانوا ضايجين من الحكي بالبداية، بس خلصوا الفيديو للاخير افتهموا قصدي. بس اللي ما خلصوا الفيديو اجوي: حسين يا كايد، انت ما توصل ربع شيء اشبار 5 سنتيمات من باص ستوب. ايش مالي اليوم ويا الرياضيات؟ طبعا اللي يكره الرياضيات لا يعطيني dislike. طبعا انا شوي كان عندي امتحان رياضيات، في الرياضيات مأثر علي لحد هسه. المهم، شو تسوي؟ شو تقول لكم؟ صحيح، اني وصلت 100,000 مشترك. بعدني وين 100. المهم، وصلت 100 مشترك. لو شايفين الشعور اللي اجاني يا اخواني، يا اعزائي، يا اخواتي الفضيلات، نعم، لو شايفين الشعور الجميل اللي اجاني يا اخي، يعني شو اقول يعني، قلت ما اعرف احكي، ما ادري قلت امسلت. المهم يعني 100,000 مشترك اجاني، يعني فرحت فرحة يعني مو طبيعية. ايش مالهم ذولا؟ ايش حال هذول اللي يجيهم 100,000 مشترك، 500,000 مشترك، 600,000 مشترك، مثل علي المرجاني؟ فديت علي المرجاني، جماعة علي المرجاني، جيش علي المرجاني، باص ستوب وجماعة باص ستوب، كلكم فديتكم من راسكم، لا، من السترة البدي. المهم، ها طبعا انا دائما يعني عاجبني انه كل حلقاتي ما ذكرت انه اقول لكم اشتركوا بقناتي، اشتركوا بس بنهاية الحلقه، بس بهاي بداية الحلقة راح اقول لكم اشتركوا بقناتي. كان وياكم، سويت نهاية الحلقه، اشتركوا بقناتي ولا تنسون ال like. يلا راح نروح للمدينة مالتنا ونرجع لكم. المهم، انا ليش اجيت هنا؟ أنا؟ ها صديق، خلنا نشوفكم اشياء جديدة. خلني ننام احسن، بس لا يصير نفس الحركة. خلنا نسوي، شوف شو يصير. لا ما صارت، الحمد لله ما صارت. طبعا شايفين هالحركة لما مصطفى جيم اوفر ومرتضى يسوونها، لما يحطون بلوكتين هنا ويحطون بلوكتين اللي فوق ويروحون، لما يقومون من النوم ينزلون لي جوا هنا، هم نايمين، يظلون نايمين وينزلون جوا. همين صارت فيها، لا اطلع من اللعبة كليتها، يلا اقدر ارجع العب. هسه حاليا، قلنا ردنا ننام، مو ردنا ننام، okay نمنا. اشوفكم ايش سويت. خلينا نسوي هالمشروع جديد لون، وبعد مرور حلقة او طلع نص المشروع، ربعه طلع الآن. وبعد مرور حلقة من نزلت بعد البارحة، البارحة مو ايه، انا اليوم دا اصورها، يعني البارحة انا مصورها وناشرها، بس راح ارفع الفيديو وامنتجه هذا باكر، فراح يصير عندكم قوة البارحة نشرت الفيديو. لقد قمت ببناء هذا المشروع الجميل الطفيف، اتمنى يعجبكم. طريق شلون؟ طبعا هذا الطريق، هاي block جبتها من افغانستان، افغانستان، المهم، فرنسا، فرنسا، اي نعم، كلا المفارقة الدنيوية. هاي ال block جبتها من فرنسا، وهاي جبتها من المانيا. هذا ال gravel، هذا طين عراقي، طين عراقي، تراب حصو خابطين صاير زميج. هنا طابوق، هذا طابوق جبته، طابوق هذا جبته منين جبته يا اخوك؟ ها من افريقيا الشبه شمالية الجنوبية الربع مغربية. وهنا هذا طابوقه لقيته هنا، لقيت شوية تجمعات group شباب وبنات العراق، مو تجمعات هناك، لقيت شوية كذب، لقيتهم بالذني كلهم بالكوف. ذولا كاثرتهم، نزلتهم بالقاع لين استكشفت. اوقف، شنو الصوت؟ ذولا استكشفت سبب خروجهم مو هو انهم يتحاشقون يطلعون برا. تقلد على المرجاني، بس يعني يخاف يقولون. نعم، مو يتحاشقون كلش ويصير الشغلة تخنين. تعال هي، هذا كليته، هذا الشغل كليته. وانت شلون عبرت؟ قلي شلون عبرت؟ انت شلون طينتك؟ يا كلب. ذولا نزلتهم للقاع لين يتحاشقون يطلعون برا، فنزلتهم جوا وكاثرتهم صاروا هواي. طبعا ذني هاي ايش جابت. المهم الشيء الثاني، ها شو رايكم بالوردة؟ هاي الوردة لكم، وهاي الوردة هم لكم، كلها لكم، هاي العالم كله لكم. بس شلون جاي اصعد فوق؟ ها من هاي الأربات. الشيء الثاني اللي هو هناك، كملت ال hopper ات، جمعت iron خير من الله، جمعت iron بقد شعر راسي، جمعته وخليت هنا ذني لان احلى حلوة. هنا نسوي chest ات. شوفوا هنا، شوفوا شلون دا ينزلون. هنا نزل لي، يعني جاي ينزلون، يعني خوش جاي ينزلون، جاي يشتغلون mob trap بشكل صحيح. مع العلم هو بس دورين، لازم اسوي بثلاث اربع ثلاث دوارات خمسة اي شيء. ماشي. Okay، هسه قلنا نروح نسوي مشروعنا ونجيكم. يبوه. المهم اكتشفت ان ال ice يكتسب الضوء. هذا عالم فيزيائي، نعم. راح اقلد اينشتاين، مو اسمه اينشتاين، اسمه نيوتن. اي نيوتن، تقلد نيوتن واخلي نظرية عامة عنده اكتساب الجليد الى الضوء، يكتسب الضوء نفسه الجليد. شلون ما ادري، شلون صارت ما ادري. المهم هسه هذا مو بدون ضوء، هسه احنا بدون ضوء. خير على خير. بس اذا تعطيه شوي اشعة شمسية فوق بنفسجية بعدين تسدها يظل الضوء. سبحان الله، سبحان الله، صار عندنا ضوء. الضوء، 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 الضوء. نعم انه الضوء. يلا نكمل المشروع نروح. Okay back يا حلوين يا زينين. طبعا كنت لاقط 13 diamond من القاع، بس نسيت اكسرهن لانه قلت اكسر الفيديو احلى وياكم. خلينا نشوفه، خلينا نكسرهن. نعم 13 diamond على المرصاد. حسين ب 13 diamond ايش قد راح يجيب بال fortune؟ حسين ما حد يعرف ايش قد جاب. حسين جاب 26 diamond من 13. طبعا واحد قال لي لا تعيط بالفيديوهات مالتك، يلا هاي مو تدلل، ابشر ما اعيط والله، ما اعيط، هاي ما اعيط والله. ايش مالي تخبرت. عندي هنا اكو فاول. يلا سنجمع ال ice، جبنا ال ice، جبنا الهاي cobweb. اريد cobweb، cobweb، cobweb. شلون نسوي cobweb؟ تعال انت، اريد طبعا هذا عندي مهم، خلينا نضمه هنا. نروح المشروع الجميل هذا. انا شفتكم اياه بحلقة هذا؟ شفتكم اياه؟ شفتكم اياه ولا لا؟ ما اتذكر. المهم هنا هذا المكان هو ال snow farm. Snow farm سهل كلش، تجيب ال ice golem، مو ice golem، اي ice golem، وتخليه هنا، تحبسه. هاي هنا سمك على اساس بحر. طبعا اخوي اللي ساعدني بتصميمه، هو قال لي سواه فانا سويته. اي والله عندي بلوكات جاهزة. ما اعرف شنو فكرة هذا ال ice farm. تجيب ذني، تقعد تكسر ذني. اي يمكن انا صار فيديو مال، اي صحيح نفس، اي صحيح صار عليه فيديو. المهم صار عليه ولا كان وانا عندي فيديو بس لا اشتغل ولا والله ما ادري. المهم عندي بلوكات جاهزة كون. هسه نروح للدب ونجيكم. حبكم كلمة ما تفارق لساني، بعدكم ما عشت عمري عزاء. حبكم والله حبكم، احبكم احبكم احبكم، كلمة ما تفارق لساني، بعدني ما عشت عمري عزائي. Okay، وصلنا العالمي. طبعا لا حد يلغي اشتراك من ورا صوتي، صوتي حلو، ما حلو، جاملوني على الاقل. حلو مو حلو؟ شوف انت بس، انت ماكم دخل بالصوت، عليكم بالاحساس. شوف وجهي شلون مشاعر تتكرمش وترجع من اغني. Okay، هسه اني جبت name tag وياي، جبت ال anvil وياي حتى اسمي الدب، وانا عندي اسم ببالي واللي هو مستر شلبوخ، مستر شلبوخ. شلونه اسم مستر شلبوخ الدب اللذيذ؟ مستر شلبوخ جميل ويطوخ، بس المشكلة مو هنا، المشكلة شلون اجيبه للبيت؟ طلع مستر شلبوخ، اي مستر شلبوخ ضلعي، مستر شلبوخ ضلعي. يا ويلك لو متت، يا ويلك لو متت، يا ويلك لو متت، يا ويلك لو متت، يا ويلك لو متت. جابك على ال ravine، شو وصلك يمه؟ جابك عليه. المهم يلا ضلعي حبيبي، انت جيت توقع، والله خاف عليك. هاك خد خد. سلمى شلبوخ هاجمني، شلبوخ هاجمني، شلبوخ هاجمني. ايش راح اوخرني من؟ يلا تعال خلينا نلعب سوا. يلا هيلا هوب هيلا هوب، يلعب الدب هيلا هوب هيلا هوبا وهيلا هوبا، يلعب الدبة ويا حسون. ايه راح يقتلني هذا يا كلب، وخر يا كلب. بس الاكل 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 اكل اكل اكل، راح اموت راح اموت راح اموت راح اموت. هاي انتقل الى رحمة الله حسين جميل زين. خلينا ندب ذني البول. صدق انا ما عندي هاي. ارجع ورا يا كلب. هاي بال Clash Royale. ها سامحتني يا كلب استاذ شلبوخ، سامحتني، سامحتني، لماذا لا تسامحني؟ والله اني احبك، احبك والله احبك. المهم هسه نبدا بمشروعنا، خلينا نجيب ذني البلوكات. خلينا نكمل تصوير. شنو هاي الشام وين؟ خلينا نكمل تصوير يا كلب. 4 بلوكات من كل جهة، 2 3، وهاي 1 2 3، و1 2 3، الارتفاع 3، بعدين تصعد 1 2 3 منا، 1 2 3، تجي هنا 1 2 3، 1 2 3، 2 3، تجي هنا 2 3. Okay 1 2 3. Okay حلوين. هسه ذني 1 2 3، 1 2 3، وتجيب هنا 1، مو صحيح؟ ايه 3. Okay okay جيب ذني، جيب crafting table، خلينا نسوي blocks. تصدقون ما يكفي بلوكاتي؟ تصدقون ولا ما تصدقون؟ كيفكم لا تصدقون، بس انا اصدق ان بلوكاتي ما يكفي. انا بلوكة تفتح لي طريق. واحد، اثنين، ثلاثة، طريق من هنا. احس اكو غلط بالموضوع، انا اشعر بغلط غريب جميل. Okay، ماكو اي غلط. هنا okay، نكمل نسويها. يعني لما تحطون بلوكات حطوها هيك. تصدقون اكتشفت انه اكو غلط هنا، هاي لازم تطلع اثنين. لا لا والله ما افتهمت، هسه الغلط وين ما ادري. هنا 4 ب4 تنتقل بلوكتين، 4 ب4 بلوكتين، هنا 5 غير بلوكتين، والخامسة 4، 1 2 3، 1 2 3، وهاي الرابعة. اكو غلط بهاي. هاي غلط بهاي. اوف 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 اوف. المهم هسه ما دام اكتشفنا الغلط الحمد لله. Wow، انا كنت خايف انه ارجع المدينة وفي هنا موجود ملايين ذا snowball، فيعني ما اقدر ارجع لمدينتي. هنا 1 2 3. Okay، هسه البوابة قلنا شلون؟ بوابة هنا وحدة. اي هسه صارت تمام، هسه صارت تمام. هسه هنا هاي مليها وهي سمارة. هاي نسيتها. هنا نمليها. Okay، هسه طلعت مضبوطة. المهم هسه راح اجمع snowball واجيكم. اعتقد اللي هنا، خلصت كل شي بي، بس المشكلة اذا احط اي ضوء اي نوع من الضوء مو عند الثلج، فما اخليه احسن، خليه هيك. هسه عاد بعدين عند ذاك الكلب شارد لهناك، خرب بيك معود اني انتاج مالتي وما اريد اخسرها. شلبوخ، هي تعال شلبوخ، تشرد انت ناوي تروح؟ لك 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 لك، شفتك سمير، لا تخاف ما اقتل، بس اسوي لك بيت. فجر بيك creeper. Okay، اعتقد اللي هنا، خلينا ناخذ لنا صورة لهاي الحلو. صورة خرعبانية الابعاد. Okay، اللي هنا اعتقد وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى عجبتكم. كان وياكم حسوني، مع السلامة. ولا تنسونا بال like واقتراحاتكم الجميلة. بعد شو تريدون؟ والله وقعت بكيف. Okay، لهنا وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى عجبتكم. كان وياكم حسين، مع السلامة.